بعد ما شفنا لو شابيتر 2 فاش التقى كونديد مع دو سولدا بلغار جنديين من الجيش البلغاري اللي داوه للتكنة العسكرية، وتما غيتعرض لجميع انواع التعذيب وغيشوف لا سوفرونس، معاناة كتيرة. دابا في لو شابيتر 3 غنشوفو لا غير، الحرب. وهنايا مباشرة ف فولتير il critique la guerre، il dénonce la guerre. يعني فولتير فهو كينتقد الحرب لأنها واحد الكارثة إنسانية، كاتاستروف humaine اللي كيموتو فيها الأبرياء. c'est une catastrophe humaine dans laquelle meurent les innocents. Comment Candide se sauva d'entre les Bulgares et ce qu'il devint. غنشوفو كيفاش أن كونديد نقد راسو من بين لي بلغار وهرب من هاد لاغير، من هاد الحرب. Rien n'était si beau, si leste, si brillant, si bien ordonné que les deux armées. جيشين كيتسموا بالأناقة والبريق والتنظيم. وهذه لا فيغور دو ستيل كتسمى لونتي فراز. شنو هي لونتي فراز في لا لونغ؟ في لي فيغور دو ستيل هي التعبير على واحد الحاجة بالضد ديالها وبواحد الطريقة سخرية باش يدار لو روجيستر ولا لا توناليتي ايرونيك. Les trompettes, les fifres, les hautbois, les tambours, les canons formaient une harmonie telle qu'il n'y eut jamais en enfer. يعني تخلطت الأبواق والمزامير مع الطبول والمدافع وشكلت واحد الإيقاع بحال إلا احنا في الجحيم. وهذه كذلك لونتي تيز، هو التعبير على معاني متناقضة في نفس الجملة. Les canons renversèrent d'abord à peu près 6000 hommes de chaque côté. 6000 رجل ماتوا من الجانبين. Ensuite, la mousqueterie ôta du meilleur du monde environ 9 à 10 000 coquins. والبنادق قتلت من 9000 إلى 10000 كوكان. هنايا كوكان كتعني نذل. وهنايا بحال إلا فولتير باغي يدير من لي زينوسون، من الأبرياء مذنبين، وهذه هي بواحد الطريقة عكسية كيوصل ان ميساج اللي هو أن الأبرياء كيموتوا فقط بسبب الأغنياء والنبلاء وبسبب الملوك اللي تيخوضوا مثل هاد الحروب qui ont infecté la surface. La baïonnette fut aussi la raison suffisante de la mort de quelques milliers d'hommes. Le tout pouvait bien se monter à une trentaine de mille âmes. تقريبا شي 30 ألف روح مشات في هاد الحرب هادي. كونديد كي ترومبلي كوم ان فيلوزوف، يعني كونديد كيرتعد ولا كيرتعش، كيترعد كوم ان فيلوزوف. هادي لو كومباريزون كوم ان فيلوزوف، بحال شي فيلسوف. وهنا فقط فهو الميساج فهو مدوز لليبنيز، داك الفيلسوف الألماني اللي قلنا بأن فولتير كيكتب ليه هاد لو كونت كوم ان ميساج بور كريتيكي لوبتيميزم، باش ان فولتير ينتقد l'optimisme, التفاؤل الزائد عن حده. Se cacha du mieux qu'il put pendant cette boucherie héroïque. مجزرة بطولية. وهاد لا فيغور دو ستيل كتسمى لوكزيمور. لوكزيمور هو فاش تيكون عندنا جوج كلمات متجاورة وحدة حدا الأخرى وعندهم معنى متضاد. Enfin, tandis que les deux rois faisaient chanter des tudum يعني أغاني الحرب، لي غوا كيغنيو، الملوك كيغنيو الأغاني ديال الحرب، chacun dans son camp، كل واحد في الواجهة ديالو. il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. كونديد اختار أنه يهرب من هادشي هذا ويمشي يفكر في بلاصة أخرى. il passa par-dessus des tas de morts et de mourants، داز على بزاف ديال الأموات وشي وحدين باقين كيموتوا. il gagna d'abord un village voisin، مشى لواحد القرية مجاورة. il était ensemble. هاد القرية أصبحت عبارة عن رماد. c'était un village à part que les Bulgares avaient brûlé. هاد الفيلاج كان واحد القرية ديال لي ضباب اللي حرقوها لي بلغار selon les lois du droit public. Ici des vieillards criblés de coups regardaient mourir leurs femmes égorgées.
يعني أشخاص مسنين اللي هما عانوا كثيرا من الضرب والاضطهاد، كيشوفوا النساء كيموتوا مذبوحات، كي توني لوغ زونفون ا لوغ ماميل سونغلونت، وباقين شادين الأطفال ديالهم في يديهم. لا دي في يفونتخي ابخي افوار سوفي لي بوزوان ناتوريل دو كليكيورو، والبنات كذلك من بعد ما تغتصبات ويعني لبات الرغبات ديال بعض الأبطال بين قوسين، فهما كيموتوا وكيتشرقوا بهذا المعنى هذا. دوطخ ادومي بغولي، شي واحد راه محروق ليه النص ايتترا. كخيي كون الشوفا دو لوردوني لا مور، وكاين اللي كيطلب الموت باش انه يرتاح من هاد المعاناة. دي سورفيل ايتي ريبوندو سور لا تير ا كوتي دو برا اي دو جومب كوبي، يعني رؤوس مقطوعة الى جانب ايدي وارجل كذلك مقطوعة. هذه هي الوصف اللي عطانا فولتير لاغير، الحرب. في لو بروميي باراغراف كاينه واحد ليماج استيتيك، كاين واحد ليماج كتعطي جماليه اللي فيها النظره ديال كونديد اللي مثلا ما عارفش الواقع الحقيقي، الواقع ديال الشر والحروب والكوارث الطبيعيه والانسانيه. وفي لو دوزيام باراغراف كنوليو في واحد ليماج رياليست، واحد الصوره اللي هي حقيقيه اللي كتبين البشاعه، لا كريوتي، الوحشيه الى سوفاجوري دو لا غير.